أخوتي الطلبة، السلام عليكم. معكم لودي عبد الرحيم، فورماتور جيستيون. إن شاء الله اليوم نكملو على لي شابيتر ديال كونتا ناسيونال بور اس 5. دوكا ندوزو الكونت ديكيليبر بيان اي سيرفيس. سابيل كونت ديكيليبر بيان اي سيرفيس. كونت ديكيليبر أولا كنقولو ديال بيان اي سيرفيس. بيان اي سيرفيس. دونك هذا فيه كونت واحد ما فيه لا كابيتال لا ريفوني ديبوز لا برودكسيون. دونك هو ان سول كونت. دونك الكونت شنو فيه؟ دونك فوالا قلنا فحال بيرو كيكون عندنا لي زومبلوا اي لي ريسورس. عندنا لي زومبلوا مونطون ريسورس مونطون. دونك الفيديو يكون فيه جوج ديال شابيتر. غنعملو كونت ديكيليبر بيان سيرفيس وندوزو كونت ديال الغيز دي موند. الفيديو اللي يكون ماجي ان شاء الله سويفون يكون لي زيكزيرسيس ابليكاسيون ولا يكون تصحيح ديال الامتحان ديال ضفاق د عمليه السعيده طنجة. دونك كونت ديكيليبر بيان سيرفيس كيفاش نحفظو لي كونت. دونك عندنا هنا برودكسيون توتال. العكس ديال برودكسيون هي لا كونسوماسيون انترميديير. كتكون عندنا لامبورطاسيون. العكس ديال لامبورطاسيون هي ليكسبورطاسيون. دونك هادي امبورطاسيون كنرمزو لها بان امبورطاسيون، والعكس ديال امبورطاسيون كنرمزو اكسبورطاسيون. بعد كتكون عندنا دي تي اي ضروري تاكس امبورطاسيون، وتقدر تكون عندنا زائد تي في. عندنا تي في. العكس ديال دي تي اي ولا تي في كتكون على كونسوماسيون فينال. لا كونسوماسيون فينال ديال من؟ sur le territoire économique national. Sur le territoire économique national. يعني زعما لي ميناج ريزيدون sur le territoire économique national. وكتكون لي نون ريزيدون يعني الاجانب اللي ساكنين في المغرب. وكيكون ديال لي زادمينستراسيون بوبليك انستيتيو بريفي سون بوت لوكراتيف. دونك كونسوماسيون فينال ديال اربع حوايج: ميناج ريزيدون sur le territoire économique national, non résident sur le territoire économique, les administrations publiques, institut privé sans but lucratif. وكنزيدو فورماسيون بروت كابيتال فيكس. فورماسيون بروت كابيتال فيكس مع فارياسيون دو ستوك. فارياسيون ستوك وكنسطو توتال وكنعملو الجمع ديال لي ريسورس شكون كيساوي الجمع ديال لي زومبلوا. وقلنا فورماسيون بروت كابيتال فيكس زائد فارياسيون ستوك. هادو جوج بيان كيسموه هو الانفستيسمون. هي ديك القاعده اللي كنعملو في ماكرو ايكونوميك اي كتساوي سي زائد اي. هاد اي هي فورماسيون بروت كابيتال فيكس زائد فارياسيون دو ستوك. وخصنا نعرفو واحد الحاجه بان لا كونسوماسيون كابيتال فيكس يمكن يعني الكونسوماسيون كابيتال فيكس هو لامورتيسمون. خصنا نعرفو بان كيساوي مثلا فورماسيون بروت كابيتال فيكس ناقص فورماسيون نت كابيتال فيكس. او لا كونسوماسيون كابيتال فيكس كيساوي ليكسيدون بروت d'exploitation ناقص l'excédent net d'exploitation. Donc l'essentiel à la consommation capital fixe كيساوي هو brut ناقص net. هذه الكونسوماسيون كابيتال فيكس راح نحتاجو في كالكول بعد في لي زاغريك. دونك قلنا هذا هو الطابلو ديال كونت ديكيليبر بيان سيرفيس. قلنا برودكسيون توتال كونسوماسيون انترميديير امبورطاسيون اكسبورطاسيون دي تي اي زائد تي في. هنا كتكون كونسوماسيون فينال ديال les ménages résidant sur le territoire économique, les non résidents sur le territoire économique, les administrations publiques, instituts privés sans but lucratif, formation brute capital fixe, variation de stock. في الامتحان كيعطيك التوتال ديال ليكيليبر على التوتال ديال البيان سيرفيس. كيعطيك التوتال بيان سيرفيس كان ديك التوتال هنايا شحال هذا الامتحان كيعطيك التوتال ديال البيان سيرفيس بلا ما كيعرفش فين ينزل. دونك التوتال ديال البيان سيرفيس هو اللي كيكون هنايا. هذا هو التوتال بيان سيرفيس. Donc vous notez ça en deux ans, au chapitre Achor diel le reste du monde. Donc on a la vidéo est consacrée pour le chapitre diel le compte d'équilibre bien service. En deux ans le reste du monde. Vidéo magique comme application de صح ديال امتحانات ديال الجوج. Donc vous notez ça. Donc on commence le deuxième chapitre. Encore un compte diel. Donc on a le compte du reste du monde. Donc, compte reste du monde, un chauffe-eau, compte premier compte et compte des opérations courantes.
deuxième compte, il faut compte de capital. Donc, à deux comptes, on va aller compte des opérations compte au compte de capital. Donc, on va au compte des opérations courantes. Donc, on a chapitre le reste du monde. Donc, le reste du monde. On doit le compte des opérations courantes. Compte des opérations courantes. Donc, le compte qui se courant, toujours emploi et ressources. Donc, les emplois, montant, ressources, montant. Donc, الطريقة باش نحفظو هذا الجدول راه ساهل. دونك كنبداو امبورطاسيون العكس ديال امبورطاسيون اكسبورطاسيون. عندنا 4 حوايج كيتعاودوا شنو هما؟ rémunération salariale ou RPE. وعندنا la consommation finale وعندنا les transferts contractuels non courants. كذلك la rémunération salariale RPE, consommation finale, transfert contractuel non courant. والصولد هذا ناقص الصولد هذا كيعطينا الصولد des opérations courantes. Donc خصنا نعرفو rémunération salariale RPE و consommation finale تاع السيكل باش نفرقو بيناتهم. دونك هنا كتعندنا في هاد لي زومبلوا كتسمى العمله الصعبه، يعني شنو كيصرفوا عندنا ولا شنو الفلوس اللي كنستقبلوا. دونك هنايا rémunération salariale reçue du non résident، يعني rémunération salariale اللي كنتوصلوا بها من عند الناس الاجانب. دونك reçu دو non résident. عطا RPE reçu du non résident على دو reste du monde. دو non résident. كونسوماسيون فينال ديال النصارى اللي عايشين هنا، كتشوفوا الاجانب اللي عايشين في المغرب شحال كيكونسومي. كونسوماسيون فينال لي نون ريزيدون سور لو تيريتوار ايكونوميك ناسيونال. وعندنا ترانسفير كونتراكسيون نون كورون روسو دو ريست دي موند. غنشوفوا الجهه خاصنا تكون بما ان كاين ريمونيراسيون سالاريال روسو دو نون ريزيدون، خاص تكون فيرسي او نون ريزيدون. فيرسي au non résident. Alors, vous allez verser au ménage résident dans le reste du monde. Soit versé au non résident, là, verser des ménages résidents dans le reste du monde. Alors, soit versé au non résident, alors versé au ménage résident dans le reste du monde. Alors, RPE est reçu de non résident, alors reçu du reste du monde, كذلك versé au non résident à la versée au reste du monde. Reste du monde. Consommation finale des non résidents يعني الأجانب اللي عايشين هنايا. هنايا تكون كونسوماسيون فينال ديال المغاربة اللي عايشين عندهم، ديال لي ميناج ريزيدون المغاربة اللي عايشين في الريست دي موند، اللي عايشين على برا. هنا ترونسفير كونتراكسيون نون كورون روسو دو ريست دي موند، راح تكون فيرسي او ريست دي موند. فيرسي او ريست دي موند. دونك هذا هو الكونت ديال لي زوبيراسيون كورونت. دابا ندوزو كونت دو كابيتال. دونك importation et l'exportation. أربع الحوايج كيتعالجوا rémunération salariale RPE consommation finale et transfert. ومن كيتعالجوا هنايا versé le reste du monde وهنايا reçu le reste du monde. Donc voilà tout ça dans un compte ديال capital. Donc نكملوا على الكور ديالنا على الشابتر ديال الريست دي موند. Donc, on a dit compte des opérations courantes, et la deuxième, donc, compte du capital. Donc, آخر élément اللي كان في الطابلو الآخر كل هذا هو الصولد ديز اوبيراسيون كونت. إذا ديك المونطون ديال الصولد ديز اوبيراسيون كونت اللي خرجوا هو اللي نعملو هنا. الصولد ديز اوبيراسيون كونت ديك المونطون نعملو هنا، اللي خرجنا ديك المونطون كنزلو هنا. ثاني حاجة عندنا ترانسفير. دابا هنا كونت كابيتال، دونك غيكون ترانسفير en capital versé. العكس ديالها versé au reste du monde. Versé باش نعرفوها versé au reste du monde. العكس ديالها transfert en capital reçu du reste du monde.
شنو باقي؟ خصنا اشا ديال التيرا، يعني اشا نت ديال التيرا اولا اشا تي ا اي تيرا اكتيف انكوربور. شكون اللي خصو يشري هاد اللي يشري هاد التيرا؟ خصهم يشريو لي نون ريزيدون، يعني العمله الصعبه لا تجينا، اما الاجانب اللي ساكنين على برا يصادوا الفلوس باش يشريو فلوس هنايا، اولا المغاربه ساكنين على برا يصادوا الفلوس. دوك اللي كاين هنا هي العمله الصعبه، ديك الناس اللي يصادونا الفلوس على برا يجيو هنا يشريو التيرا. دوك اذا كان التوتال ديال الغوسورس اكبر من التوتال ديال لي زومبلوا غتكون هنا بيزوان فينونسمون. اذا كان العكس التوتال ديال لي زومبلوا اكبر من التوتال ديال لي غوسورس غتكون عندنا لا كاف في هاد الجهه هادي. دوك هذا راه العكس ديال الكونت اللي نشوفو كونت كونسوليدي دو لا ناسيون، راه الكونت هذا العكس. هنايا في كونت كونسوليدي اللي نشوفو من بعد غيكون هنايا غوسي وهنا فيرسي، حق في الغاز ديالو غيكون العكس، هنا فيرسي وهنايا غوسي. كان هذا كبير من هذا دوك يكون بزو هنايا، وكان هذا كبير من هنا يكون عندنا لا كاف. دوك هذا هو سكي كونسيرن الشابيتر ديال بيان اي سيرفيس والشابيتر ديال غاز دي موند. كان شابيتر رابيد خفيف. دوك الشابيتر اللي فيديو اللي ماجي ان شاء الله غنعمل لكم اكزرسيس بجوج بيهم، اكزرسيس كونسيرن بيان سيرفيس و اكزرسيس كونسيرن لو غاز دي موند. دونك كان معكم لودي عبد الرحيم، et bon courage et à la vidéo prochaine, Inch'Allah. Merci.